يعني نجيب ده احنا لما بنيجي نتكلم عن حد مهم بناخد موبايلاتنا نحطها في الحمامات ونقفل عليها او نطلع لا ده كلام تاني. مرحبا، أنا اسمي نجيب جرار، أنا المدير الإقليمي لجوجل للمنتجات التصوير في الشرق الأوسط شمال أفريقيا. رجعنا لكم وحلقة جديدة من دبي، لكن المرة دي الحلقة هتبقى تكنولوجية للغاية، وان احنا مش في اي حتة. ازيك يا كيمو؟ ازيك يا حبيبي؟ احنا فين يا مان؟ احنا دايما يقول لك ايه، اي حاجه عايز تعرفها ما تخش يا ابني على جوجل واسال. فاحنا دخلنا المبنى بتاع جوجل، صح؟ نسالهم بقى ايه هو جوجل. نسأل مسيو نجيب، بس قبل ما نبتدي ممكن تعملي واحدة لايك يا جماعه لو عايزين بقى حاجاتكم تطلع فوق في الجوجل في السيرش والجو ده في ايدينا، بس الاول لازم بقى تشير وسبسكرايب بقى واعمل الحاجات بتاعتنا دي واسطة يعني. واحنا هننزل لتحت الضعف بسيطه يعني. مسيو نجيب، ايه الاخبار؟ نورتونا انتم معنا اليوم في جوجل، وما تسمعوش على كلام حطوا لايك ولا لا وين ما تكونوا، لا بتطلعوا ولا بتنزل. تشيل انت اللايك، رجع تشيل اللايك. ايوه قالك لا بتطلع ولا بتنزل من الاخر يعني، فاهم اللي هو ايه، انت عند الاكسبرت دلوقتي ما تحورش. احنا بنحاول كده نكسب ارض يعني باي طريقه. اخبارك ايه يا جماعه المكتب؟ ان شاء الله يا رب تكونوا انبسطتوا في المكتب بتاعنا اللي في دبي، وطبعا انتوا المشاهدين والمستمعين تعاونكم نورتونا في زيارتكم لنا. عايز اقول لك احنا اول مره هنعمل حركه بعد ما نخلص، ان احنا هناخد كاميرا وهنلف في المكتب كله، عشان هو بالنسبه لنا كمواطن مصري المكتب مستفز جدا. في بينج بونج والعاب وفي جيم وفي لوكرز وفي مطعم. اتاكد برضه تروح على غرفه النوم يعني، ما والله لسه عدينا قدام عندنا جنب الناب روم دي اكتر حاجه. اوضه العتاب برضه جت. ايوه كان في اوضه. دي مثلا الموظف المشاري بنخليه واقف هناك، عارف واقف. طيب احنا النهارده هنتكلم عن جوجل وتاريخ جوجل وحياه جوجل، بس هنتكلم اكتر عن الاي اي او الذكاء الاصطناعي، لان ده اللي دلوقتي مبهدل الدنيا وكل الناس عايزه تعرف عنه اكتر، واحنا عارفين ان جوجل ليها ايد كبيره جدا في الذكاء الاصطناعي دلوقتي واللي جاي. ممتاز، تعالى نعمل مسابقه للمستمعين تعاونكم. عدوا كم مره هنحكي اي اي والذكاء الاصطناعي ويكسبوا رحله مع كريم. مع كريم ايه ده خلاص انا لبستك في الرحله. حلوه لازم كل واحد بيحاول يلبس التاني. يلا كيمو خش. طيب اولا تعالى الاول نبتدي الاول من قبل ما نخش في تاريخ جوجل والكلام ده كله. ناس كتير جدا عندها بتستعمل جوجل كل يوم في السيرش، البحث اللي هو البحث الطبيعي، ودايما اكتر حاجه الناس بتقعد تسال فيها انا ليه لما بكتب كلمه معينه في حاجات الاول بتطلع لي هي اول حاجات فوق خالص، وحاجات بعد كده بتبقى بعد الترتيب ده بيحصل على اساس ايه. ده نمره واحد. فنبتدي، لان المفروض ان في الترتيب ده بيبقى ليه نوعين من اللي احنا فاهمينه، نوع بيبقى مدفوع ونوع بيبقى شغال لوحده خالص تبع ترتيب جوجل هي اللي عاملاه. ده بيبقى على اساس ايه؟ تعالى نبتدي الاول كده على حاجه بسيطه. ده سؤال عميق صراحه، فحتى نبلش فيه حضرتك شويه رحله في الموضوع. الناس اللي كانوا على موجودين في الانترنت اول ما بلشت الانترنت تطلع، كان قبل محركات البحث ما تكون حاجه بنستخدمها، كانت انت بدك تعرف مواقع، كانت تفوت مثلا بنسميهم زي دليل يافا. كيف كنت تروح على مكتبه تشوف الفهرس تبع المكتبه، كنت تفوت على موقع معين يحكيك والله بدك موقع السيارات تفتح، بدك سيارات تويوتا تفتح، بعدين تلاقي لستة المواقع اللي جوات. كان طريقة ترتيب المواقع كانت انه والله زي مجلد كبير فيه اسماء كل المواقع الموجودة. ده كان مناسب لما الانترنت كانت صغيرة محدودة. واللي كانوا موجودين بدايات الانترنت في الوطن العربي احنا بنحكي تقريبا بين 95 لسنة 2000 2002، ده اللي كان موجود. كان الطريقة الوحيدة هتلاقي المعلومات، تفوت على مواقع الفهرسات وتلاقي المعلومات بتاعتك. وده كان طريقة ترتيب المواقع سهلة. الموقع ده عن السيارات، الموقع ده عن الكورة، فوصف الموقع ايش هو موجود. لما طلعت محركات البحث اللي هي كجوجل وياهو الى اخره، في اول ما طلعت كانت الفكرة من وراها انه احنا بنروح من ارشف المعلومات اللي موجودة جوا الموقع. فمثلا انا عايز نتائج، بدي اعرف عن النادي الاهلي، فانا بكتب النادي الاهلي، بيروح المحرك بيبحث في الصفحات اللي فيها كلمة النادي الاهلي زي ما هي، او اللي هو مرات الناس بصفحات تانية عاملين لينك لهذا الموقع لما يحكي عن النادي الاهلي. فهي علاقة الموقع ده في النادي الاهلي. فده كان التحور الثاني، لما انا كنت افتش على كلمة معينة
وكان يشوف الكلمه دي موجوده فين بعينها بالظبط، هي موجوده فين. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود بودكاسترز X5 وليك خصم 100 جنيه على أول 5 أوردرات لمدة أسبوع. بعدين اتطور الموضوع، صفى احنا مش بس بنلاقي إذا الكلمه موجوده، هل الموقع بيتحدث عن النادي الاهلي ولا انت بحكي عن النادي الاهلي عن النتائج ولا عن التاريخ تبع النادي الاهلي، ولا بحكي النادي الاهلي في مصر ولا النادي الاهلي في بلد اخر، ولا هو بحكي عن النادي الاهلي من هو مثلا الاهالي مع بعض مش اسم النادي الاهلي. فايش معنى اللي انت بتفتش عليه، ايش الغرض اللي هناك. فده اللي حصلنا النهارده خوارزميه البحث صارت معقده، لانه الهدف منها تطلع لك مش بس الموقع اللي فيه الكلمه اللي انت بتفتش فيها، انت بتطلع لك الموقع اللي هو الاكثر علاقه للي انت قاعد بتفتش عليه، اللي بيجاوب على السؤال اللي بدك اياه. ليه؟ لانه احنا اتطورنا كمان. زمان كنا نفتش كيورد نادي الاهلي، اليوم احنا بنفتش سؤال كامل. كم عدد اللعيبه اللي كانوا بالموسم الماضي في النادي الاهلي؟ بتخش في تفاصيل اكتر. بطلنا نسال محركات البحث على كيورد معينه، صرنا نسال سؤال كامل. فصف كتير مهم انه الصفحات وترتيب البحث له علاقه في الجواب اللي بنعطيك اياه. نيجي لنهايه جوابك اليوم. النتائج عاده اعلى نتيجه هي الاكثر علاقه للسؤال اللي انت بتساله، فده مهم. لكن النتيجه في الصفحه جزئين، جزء اللي هي النتائج الاعلانات اللي هي واضحه بكلمه اعلان، دي اللي هي بتبقى مكتوب على سبونسر، بالظبط، دي مدفوعه او اعلان، دي مدفوعه اللي هي بنسميها سيرش انجن ماركتنج. وده الناس اللي بيعملوا كيورد بيدنج على سبيسيفيك كيورد معينه. حتى لو الشخص دفع اعلى فلوس مش معناته يطلع اعلانه اول واحد، لازم الاعلان يكون له علاقه. يعني انا مثلا اعلاناتي عن السيارات، انا عندي ايجار سياره مثلا، لو دفعت $5000 على الكليك وحبيت اعلن على الناس بتفتش على شوز، لا مش هكون نمبر 1، لانه الموقع بتاعي بتاع اعلانات، الاعلان بتاعي بتاع سيارات، الاعلان بتاعي بتاع سيارات. حتى لو انا مستقصد اجيب الناس بتاع شوز، الشخص اللي بيعلن عن الشوز هيكون اعلى مني. فكتير مهم حتى انه مش هي بس في كميه كم تدفع، هو كمان قد ايه ريليفنت الاد بتاعك والصفحه بتاعت الاعلان بتاعك في الكلمه اللي انت حاطط عليها اعلان. تحت الثلاثه الاعلانات اول حاجه بصف الاورجانيك ريزلتس. الاورجانيك ريزلتس ار اورجانايزد بيست ايه الموقع الكواليتي سكور بتاعته والبيج رانك بتاعته اللي هو قد ايه علاقته في السؤال اللي انسال. والثالثه والناس دي ما بتعرفها مظبوط، قد ايه الموقع سريع، هل هو بيستجيب لما بتكبس عليه بيفتح بسرعه، بيعلق، يا سلام، داون ولا لا. انه هدفك انت توصل المستخدم لاسرع موقع بيلاقي الجواب اللي هو محتاجه. فاذا في عندنا موقعين فيهم نفس المعلومات، نفس الرانكينج، نفس الكلام، بس واحد ابطا من الثاني، اللي اسرع هيكون عنده تفضيل اكتر. بس ده انا افتكرت ده جوه الكواليتي سكور، محسوب جوه الكواليتي السكور، ما ده في الاخر محسوب جوه الكواليتي سكور، ده كلام صحيح. طب والحته بتاعت الاعلانات اللي هي بتبقى في الاول 3 بيبقوا دايما سبونسر، دايما انا غصب عني كمستخدم بقوم نازل على اللي تحتهم، عشان بحس ان اللي تحت عشان هو مش دافع وانت حاطه في الاول، فده معناه ان الكواليتي سكور بتاعه عالي. مش طبيعه. يعني مثلا احنا كلياتنا خاصه للتك سافي بنفكر انه والله لا انا شاطر ما بكبسش على الاعلانات، انا بنزل. ايوه بالظبط، ده البيهيفير. تعال نفكر فيها منطقيا. يعني جوجل السنه الماضيه عملت $100 مليار من الاعلانات دي. ففي ناس بتكبس، وهم انا وانت وشخص تانية، احنا كمان مش عارفين. بس لو بتفكر شويه فيها هتتذكر كم من مره انت كنت بتفتش حاجه وفعليا الاعلان هو الحاجه اللي انت محتاجها، او فعليا السيرفيس المعينه اللي انت كنت محتاجها. طب ومن ناحيه السكيورتي او الامان اللي المستهلك بيحسه وهو على جوجل لما بيجي يختار الويب سايت اللي هو يخش عليه، الحاجات السبونسر دي انتوا بتبقوا مراجعينها اللي هي بتاعت الاعلانات، بتبقوا متاكدين انه ان الويب سايت ده ممكن ما يبقاش مثلا فيه نصبايا انه كريدت كارد تحطه، عارف كل المواقع اللي في جوجل، كل النتائج في جوجل هم بتم مراجعتها، صح؟ هذا مش معناته ما بتطلع في مواقع سيئة كمان في النتائج، لكن إذا عرفنا إنه في موقع سيء بتشال بسرعة وبنقيمه كمان. المواقع اللي في الإعلانات لأنه نحط عليهم درجة لسه أعلى، لأنه دول إحنا يعني مدفوع حتى نوصل السيرفيس، فبنتأكد إنه ما فيش فيهم أي نوع من الأبيوز أو من سكام أو من أي مشاكل تانية أو ممكن يسرقوا بيانات أو لأ. بس يعني معلش هرجع تاني للحته بتاعت الاعلانات والصرف، لان انا اي شركه وناس كتير جدا من اللي بيتفرجوا علينا بيبقى عندهم شركات صغيره
او لسه بيبتدوا حاجات جديده، يا اما بيصرفوا قوي على السيرش الاس امز اللي هي الحاجات المدفوعه، يا اما بيبقوا بيستعملوا جدا كل الحاجات الاورجانيك ان هو عايز يطلع فوق في جوجل. فالنهارده ليه ممكن حد ساعات يبقى هم 2 ويب سايتس الاثنين كاتبين نفس الكيوردز ويخشوا ضد بعض في البيد او في المزايده دي، واحد يكسبها على الثاني غير السرعه؟ جزء منه الريليفنس، رايت. سو اول واحده منهم انه والله ممكن واحد منهم موقع له علاقته اكتر في الحاجه اللي هم they're bidding in، دي واحده. 2 ممكن الموقع ده لو طريقه كتابته وعرضه للمعلومات احسن من الموقع الثاني، فدي بناخدها احنا في الكواليتي والبيدنج سكور اللي احنا بناخدها بنعطيها للشخص اللي بيعطيهم انهم. و3 قد ايه الكونفيدنس تبعت المستخدمين. يعني انت لما نشوف المستخدمين مثلا بيفوتوا على موقع اورجانيكلي وفجاه بعدين بيكبسوا باك وبيرجعوا على السيرش ريزولتس، دي سكور عندنا انه والله ده الموقع مش موثوقين فيه، صح؟ اما لما نلاقي الموقع دخل على الموقع وخلاص قاعد فيه، ده سكور انه والله لقى الغايه اللي هو بده فيها. فاحنا بنلاحظ مين المواقع اللي والله المستخدمين بيرجعوا منها، ودي بتساعد في انه نعرف انه والله دول المواقع ممكن مش مناسبين للكلمه المعينه دي، او بنوطي السكورينج بتاعه. انا عارف ان انتوا عندكم جوجل عندكم كورسز اون عندكم على كورسز اونلاين ما بتخلصش، وكميه سيرتيفيكتس ما بتخلصش. انا عملت منهم مثلا 1 ولا 2 قبل كده. قد ايه يعني لو واحد لسه بيبتدي، اولا هل هم الحاجات دي فعلا مفيده؟ ان لو واحد لسه بيبتدي وعايز يعمل الحاجات دي بايده، هل بتبقى مهم ان حد يخش ياخد حاجه زي كده، ولا المفروض ان هو يخلي حد اكسبرت يخش هو يعملها مع نفسه؟ وانت رايك ممكن يبتدي بايه؟ الكورسات في جوجل مليانه، وايه هو الاهتمام بتاعك هيكون موجود. يعني مثلا انا شخص عايز بس اعرف المبادئ بتاعتها، موجودين عندنا في جرو وذ جوجل او مهارات من جوجل. عندك المهارات، عندك الكورسات اللي بتساعدك تاخد المهاره اللازمه اللي تفهم ايه اللي بنحكى، او تبلش تعمل بزنس معين او تعمل ماركتنج معين، فموجوده. عايز تكون ديفلوبر، عندنا الكورسز اللي ممكن تاخدك من زيرو تو هيرو. لو ديفلوبر كامل عايز ديفلوبر موجود اوكي. وعايز مثلا تكون ديفلوبر في اندرويد، موجوده الكورسز السيرتيفيكيشن بتاعتها. عايز تكون ديفلوبر في الويب، عايز كل الكلام ده موجود. عايز تكون ديفلوبر في اي اي وارتفيشال انتليجنت، هي انا بلشتها يعني الكلام موجود الكلام ده كلياته. لكن حتى اذا انت عايز تكون في الماركتينج، عندنا احنا السيرتيفيكيشن حتى تكون انت الماركتينج في الاد تولز بتاعت جوجل. والسيرتيفيكيشن دي بتراوح من شخص مبتدئ متوسط او حتى متقدم، لانه حسب انت وايه بدك مهارتك. يعني انت مثلا عايز تعمل كامبين بسيطه، خد المبتدئ وده بالكافي لك. عايز تفهم بالظبط اذا انت عندك ايجنسي تفهم بيقولوا ايه وبيعملوا ميجرمنت ازاي، مبتدئ انت كلام. بس اذا انت عايز تاخد الموضوع ده ككارير تدخل فيه، انت وقتها محتاج الكورسات المتقدمه اللي احنا بنعطيك اياها والسيرتيفيكيشن بتاعتها كمان. لانه انت لما تاخد الكورسات مش معناته بس انت اخذت العلم والنولج اللي جواتها، بس برضه كمان وقت ما انت you take the exams and ان شاء الله يا رب you pass, you get the certification that انت بتحكي ل other agencies و other clients وانا فاهم الموضوع ده وثقوا فيه طب ما تيجوا نرجع كده خطوه لورا قبل ما نخش في الاي اي، لان الاي اي لو دخلنا فيه انا عارف انا وكريم هنقعد نسال اسئله وما بتخلصش. منتجات جوجل، لان اللي انا فاهمه، جيت مره كنت قاعد مع استاذه مروه فبتقولي دي جوجل اديتها مثلا 3-4 عن اللي انا عارفهم، لقيتها بترص لي بيخلصوش. فايه هي منتجات جوجل او اكبر المنتجات اللي انتوا بتشتغلوا عليها وعامله فرق مع الناس والناس بتستخدمها، نرصهم كده يعني زي جوجل مابس وجيميل وجيميناي اكيد. جوجل بلشت كمنتج كمحرك بحث، فاحنا طلعنا اول محرك بحث اللي هو كان اول منتج عندنا في جوجل. وبعدين بعد محرك البحث قعدنا نطلع نشوف، لان الناس بلشت تدخل في جوجل وتفتش وتطلع، قعدنا نشوف طب اوكي احنا ايش ممكن نعمل حتى نسهل للناس ونلاقي لهم خدمات تانية. فبعد محرك البحث مثلا طلعنا خدمه تانية اللي هي جوجل نيوز، اللي هو مثلا بنجمع كل الاخبار في مكان واحد فانت تفتش وتطلع عليه. بعد جوجل نيوز اكتشفنا الناس بدهم والله خرائط، طلعنا خرائط جوجل، دي كانت الخدمه اللي بتاع الثانيه اللي بعدهم مباشره. بعدين بلشنا نفكر والله ايه الحاجات اللي ممكن الناس تستخدمها كمان، فنزلنا بعدهم مثلا اشترينا شركه كانت يوتيوب، اشترينا يوتيوب فكان صار يوتيوب جزء من العيله بتاعت جوجل. وكل ما نلاقي منتج جديد نطلع فيها، فاندرويد مثلا واحد من المنتجات بتاعت جوجل.
وحاليا عندك بورتفوليو ضخم جدا للمنتجات بناسب جميع انواع المستخدمين. يعني مثلا عندك الشخص العادي اللي هو ما لوش علاقه في التكنولوجي بيستخدم جوجل سيرش، بيستخدم جوجل مابس، ممكن على تليفونه على الاندرويد بتاعه بيستخدم سيرفيسز مثل جوجل فوتوز، درايف الى اخره. شخص مثلا بيشتغل في الشغل ممكن تلاقيه بيستخدم درايف وجوجل دوكس وسبريد شيت والى اخره اكتر بزياده، صح؟ شخص ممكن يكون انتربرايز بيستخدم جوجل كلاود سيرفيسز، ماركتير جوجل اد برودكت. فجوجل برودكت كبروا في شكل كبير، وهلا موجودين مختلف انواع المستخدمين اللي ممكن يحتاجوهم كمان. انتوا في طريقه كده، ومش عارف ده انا بس اللي باخد بالي من الموضوع ولا لا، بس جوجل من اكتر الشركات اللي بتنزل برودكتس وبعد كده ممكن الاقي بعدها مثلا ب6 شهور كده البرودكت اختفى. كل شويه الاقي مثلا برودكت جوجل هانج اوتس، جوجل مش عارف بتنزلوا كميه حاجات مش طبيعيه، وفجاه كده معرفش اذا كان ده بيبقى مقصود مجرد ان انت بتبقوا عايزين تجربوا وتشوفوا اذا هيشتغل ولا لا، وبعد كده بيختفي، ولا ده انا بس انا اللي يمكن عشان انا مركز معاكم شويه. هي ملاحظه مهمه كمان، واعتقد هذه الملاحظه تنبع من شغلتين. واحده منهم اللي ثقافه الانوفيشن جوا جوجل، اللي هو احنا بنوفر بيئه تكون امنه للموظفين انه يخترعوا تو انوفيت اند تو فيل. لانه اذا بتعمل بيئه معينه انه والله ممنوع تو فيل، انت ممنوع الا لازم تنزل برودكت يكون 100% مكسر السوق، كل الناس تكون خايفه، صح؟ فانت لازم تطلع بليس انك والله ممكن تجرب افكار جديده، تطلع ترمي لك فكره تشوف ايه اللي ممكن يمسك وايه اللي ممكن ممتع. ممكن تكون فكره ممتازه على الورق، بس بعدين لما تنزل المستخدمين ما يعجبوش فيها او ما يستخدموها زي ما هي. ممكن تكون متقدمه في المجال تبعها، لسه مش الوقت اللازم تبعها. اعطيك امثله على الموضوع ده. فده واحد. واثنين، الفلسفه الثانيه احنا بنسميها فيل فاست، انه خلاص لما تعرف الحاجه مش ظابطه مش ماسكه، ما تقعدش don't start beating it up. feel fast gracefully and move the team and the people يشتغلوا في حاجه ثانيه to innovate something else برضه. فدول ثقافتين مهمين جوا جوجل بيطلعوا، وده مش محصور كمان في جوجل. يعني انت بتشوفها في اغلب المنتجات والشركات التقنيه، في عندهم منتجات طلعت ونزلت وانتهت واختلفت، سواء انتهت واختلفت لانه والله الزمن مشي، او والمستخدمين اللي كانوا لها اختفوا بطلوا يستخدموا الموضوع ده، او والله ما مسكتش في السوق ومشيت كمان. سواء ألذ حاجه انه انا بيتهيألي انتوا كده بتشجعوا الموظفين او الكرييترز اللي عندكم ان هم يطلعوا بمليون الف فكره وهننزلها لكم، مش بس اللي هو عرضوها علينا ونقول لكم راينا ايه ونجربها ونتست. تو سام ديجري. يعني انت مثلا احنا حتى نوصلها للمستخدمين لما تطلع تشوفها دي، وصلت مرحله من الماتشوريتي والنضج للفكره دي انه احنا مستعدين نفرجيها. لكن المهندسين اللي عندنا في الشركه بيطلعوا الاف الافكار كل شهر تقريبا. والافكار دي ممكن تكون كبيره لدرجه هي منتج معين انت تشوفه، وممكن تكون فكره صغيره زي مثلا فيتشر صغيره او انهانسمنت في الالجوريثم اللي انت ما تلاحظهاش كمان. اوكي، طب هنعدي بس تعديه سريعه كده على جوجل مابس عشان الموضوع ده بيجنني. احنا دلوقتي بنسافر كتير جدا، وجوجل مابس يعني بيتهيألي الكوكب كله بيستعمله. يعني ليه دايما في، يعني مش عارف، مش فاهم هو بيشتغل ازاي، وليه دايما في بلاد ماشي مسطره وفي بلد تانية زي مصر الحبيبه كده ممكن تقوم فاهم يدخلك يمين تلاقي نفسك في الترعه. ايوه فاهم. فاللي هو ايه هي ساتلايت ولا هي كل واحد معاه موبايل عليه جوجل بتقيسه ايه؟ ما دي انتوا في مصر لازم برضو توقفوا بني الكباري اللي عندكم. حلو. احنا مش ملحقين. لكن السبب الحقيقي هو 3 حاجات. الخرائط في جوجل في عندنا a lot of sources واللي احنا بنجيب الداتا بتاعتنا دي، صح؟ some countries الداتا دي is more updated. ليه؟ لانه مثلا بيسمحوا للبرايفت سيكتور to collect the data and وقتها احنا we can license the data and we can buy it from them. لانه جوجل نفسها ما بتروحش بتقيم كل الشوارع وبتطلع الكلام ده. في اماكن تانية الحكومات عندهم الخرائط دي جاهزه في الاسماء، وبيروحوا they upload it to Google and other providers وبعطوها للشركات الثانيه وبيحكوا لهم go update. وفي بلاد ثالثه عمليه الكونستراكشن سريعه جدا، فبتلاقي مثلا بلاد مثل دبي هنا بتكون انت ماشي في الشارع تاني يوم الشارع اتغير او عماره طلعت. يعني كميه البناء اللي بتشوفها مثلا في دبي وفي ابو ظبي او متغير بشكل كبير. كميه البناء اللي صارت في الرياض كمان بشكل كبير. فهذا
بتحط ضغط زياده على الحكومات وعلى البروفايدرز انه تابديت ذا داتا. بلاد مثل مصر نفس الكلام، رايت؟ كميه البناء الضخمه اللي قاعده بتصير في مصر في المرحله والحركه العمرانيه، وفي نفس الوقت صارت صعب انه تلاقي بروفايدرز اللي يقدروا يعملوا الداتا ويدخلوها، لكننا احنا بنحاول بشكل ضخم جدا وعندنا تقنيات انه نحاول والله نعرف الطريق بتروح دي بكام وازاي والكلام ده كله يعني. بس دي طريقه، دي انا ما كنتش متخيل كده خالص، يعني ان انتوا بتروحوا بتاخدوا خرايط من الحكومات او من جهات معترف بيها ان في خرايط. انا كنت متخيل حاجه تانية خالص، كنت متخيل يعني انا خيالي يعني راح لفين، ان انتوا كل واحد معاه موبايل في جيبه وبيفتح جوجل مابس، فمتخيل ان هم بيشوفوا يعني عشان كده بتعرفوا مثلا الشارع ده زحمه او اصفر احمر مش عارف ايه، فبتخيل ان هو من موبايله وهو فاتح جوجل مابس انتوا بتشوفوا هنا بطأ، هنا دخل يمين، ايه ده في شارع جديد ولا ايه؟ ده اللي واحدة منهم يعني مثلا دي بتستخدم الداتا دي حتى نعرف والله انه والله حركه السير في المنطقه معينه اللي هو الاحمر اخضر اصفر في الاماكن دي بنشوف بنجيب الداتا عندها من طريقتين. الطريقه الاولى عن طريق شركات التليكوم. شركات التليكوم تبعت لنا بتحكي لنا بتبيع داتا، بتحكي والله التاور الفلاني بيكون عمليه الكونكشنز فيه قد كده، والتاور الفلاني كونكشنز قد كده، والتاور من 1 ل 2 مسافه بيناتهم مثلا 100 متر. تعمل عمليه حسابيه بتحكي والله اذا كانت الضغط هنا 50 بعدين صار هناك 30، تعرف انه الترافيك اتغير. فدي الداتا بتيجي من شركات التلكو، والثانيه عن طريق المابس للي معهم موبايلات كونكتد اللي هم متصلين في الانترنت. ايوه ده بقى اللي انا بتكلم عليه صح؟ اوكي. فدي ما بتساعدناش ان نعرف الخرائط في الشوارع، ما بتساعدكش شارع جديد بس بتساعدك في الزحمه الزحمه ولا لا. فيري انترستينج، ما كنتش متخيل كده طبعا خالص. دي موجوده في از فيتشر، وانت كمستخدم عندك الحق انك تعملها ديسيبل وقت ما بدك. انت تقدر تروح على اعدادات الخصوصيه في الاكونت بتاعك في جوجل تحكي لا انا مش عايز اعطيهم المعلومات دي. حلو قوي. بمناسبه بقى الخصوصيه ايه موضوع، يعني انا امي مثلا كل ما تيجي تكلمني في حاجه، حتى واحنا قاعدين في البلكونه بنشرب كوبايه شاي تمام، تيجي تقول لي ده في مش عارف عربيه جديده بفكر، فجاه يقوم طالع لها اعلان على الموبايل وهي قاعده انه العربيه الفلانيه كذا. كل ما نيجي نتكلم في حاجه بيطلع لك حاجات ليها علاقه، اعلانات ليها علاقه، وده بيحصل مع كل الناس. وحتى لو اتكلم حتى في التليفون، ويباشا حتى لو حاطط التليفون على الترابيزه، فاهم؟ فده ايه ده احنا يعني ده بيتسمع من التليفون ولا ده ايه التكنولوجي دي يعني؟ ما حدا بيقدر يسمع من التليفون الا اذا انت عطت الاذن انه يسمع من التليفون. اوكي. شركات الاعلانات على الاقل المالتي ناشونال الكبيره ما بتعمل هذا الكلام. وفي اكثر من سبب، يعني في واحده منهم سبب منتلي انه like correlation does not cause causation في هذا الموضوع. انت ممكن صارت معك مره ولا تنتين فانت تفكر انه تعممها، لكن انت ما بتعممهاش على ال 50 كلمه تانية اللي حكيتها وما طلعوش معك اعلانات لهم. انت بس بتوقف على اللحظه اللي والله شفت الاعلان لحاجه انت ممكن كنت فكرت فيها. ماشي، دي حاجه نفسيه، اول واحده حاجه نفسيه. ثانيا اغلب الاماكن لما الناس بتكون فتشت على الموضوع، فانت فعليا انت امك حكت لك على السياره دي، امك كانت فتشت على حاجه قريبه في السياره او كلمه في السياره لها بالموضوع ده. ففعليا لا، اغلب المرات بنلاقي انه الناس اعطونا سيجنال انهم بدهم المنتج ده، او بس اعطوهم سيجنال ان هم دخلوا المعلومه. يعني دخلوا المعلومه على جوجل، شافوا فيديوهات لها علاقه في الموضوع، عامل لايك على بوست لها في الموضوع، عامل حاجه that gave an active signal انهم عايزين معلومات او اعلانات اكتر عن الموضوع ده. بس ما فيش اللي انا بقوله ده. لا، ما حدا بيقدر يسمع من التليفون بتاعك unless انت عملت اللازم من عندهم. وانا بقدر احكي بس على اعلانات جوجل وعلى اليوتيوب، احنا ما بنستخدمش الداتا اللي موجوده من اوكي. بس لو حد ادى اذن، يعني انت اللي بتقول ان ده ما بيحصلش عامه، بس في امرار لو اديت اذن الابلكيشن معينه او حاجه وانت بتدوس عليه ممكن يعمل كده. يعني قصدي الاوبشن موجود. لا. مش مستحيل. المعلومات مش هتتاخد من الفويس بتاعك او من الكونفرزيشن بتاعك unless انت بتحكي له. يعني مثلا انت بتقدر تفتش في جوجل باستخدام الصوت، صح؟ بالظبط. فلو انا رحت فتشت بجوجل باستخدام الصوت حكيت له انا عايز عربيه بيضاء، رايت؟ دي صح، انت حكيت الكلام، بس انت حاكي لجوجل انا عايز افتش عن عربيه بيضاء في الصوت. اتكلم عامه بره جوجل. عامه هل ده اصلا ممكن يتعمل؟ عامه
ما بقدرش احكي على منتجات تانية، ما بعرفش يعني. اوكي. بس ما فيش هذا الكلام ده مش صحيح، مش عدم منطق. الاسباب عاده النفسيه او المستخدمين اعطوا سيجنال. يعني نجيب ده احنا لما بنيجي نتكلم عن حد مهم بناخد موبايلاتنا نحطها في الحمامات ونقفل عليها او نطلع لا ده كلام تاني. ده كلام تاني. اه والله ده كلام تاني. شيل الموبايل، عارف انت الحوار ده اللي هو كل ما تيجي تروح حته. طب عايز حاجه ولا نخش دي اي بقى؟ انا كنت اصلا عايز ارجعنا لورا، لان هو كان بيقول ان جوجل كل شويه قاعده بتطور المحرك البحث بتاعها. في الاول كان كلمه، دلوقتي بقى جمله، وبقى ازاي انه ممكن تبقى حاجه ان هو بيفكر في الموضوع كله على بعض. هل يوما ما يعني ممكن يكون ده اصلا حاجه تبع الذكاء الاصطناعي؟ ما اعرفش. هل يوما ما جوجل هيبتدي توصل لمرحله ان المحرك ده هو بقى كانه بيفكر معايا؟ يعني انا اكنه بيعمل معايا برين ستورمينج. يعني انا بكتب له مثلا موضوع انا عايز اعمله، زي مثلا شات جي بي تي كده دلوقتي، ان انا بكتب حاجه وهو بيروح يكتب لي مثلا سي في كامل او بتاع ده مقال كامل. هل جوجل ناويين يبقى في حاجه زي كده جوه المحرك البحث بتاعها؟ هذه هي واحده من الاهداف الذكاء الاصطناعي والنماذج اللغويه الكبيره. وفعليا احنا اعلنا شيء زي هيك السنه الماضيه، وهلا صار متوفر في نتائج البحث، اللي هو احنا نستخدم النماذج اللغويه الكبيره والذكاء الاصطناعي حتى نضيف على السؤال تبعك. فانت لما بتسال سؤال احنا مش نعطيك الموقع بس اللي بيعطيك الاجابه بتاعتها، لكن نعطيك المعلومات كامله جواتها. ولدرجه مثلا انه هذه داخل محركات البحث. لكن عندنا منتج اسمه جيميناي، واللي هو large language model في الموضوع ده، ممكن يعمل كل الحاجات اللي انت بتعمل عليها. ده predictive AI، بيتنبأ يعني. بتنبأ بالضبط. وهنحكي فيها الموضوع ده، لانه مثلا هو زي نموذج رياضي. فهو مثلا بيحكي لما انت بتحكي له والله كلمه، هو بتوقع ايه الكلمه اللي بعدها حسب ايه المعلومات اللي هو تم تدريبه عليها. ايوه انا بقيت بكتب كلمتين بس ده في جوجل اصلا في السيرش بوكس من زمان تيجي تكتب. الفرق دي هو بتوقع الكلمه اللي بتبعتها حسب الناس اللي فتشوا عليك قبل كده. لكن المره دي على حسبك انت. حسبك انت ايه الاجوبه اللي هو هيعطيك اياها، وايه الجواب اللي هيعطيك اياها بعد كده. فانت ممكن تحكي له والله انا مؤهلاتي اخذت بكالوريوس، درست فلان واشتغلت 1 2 3، اعمل لي سي في ثانيه، رايت؟ هو هيعمل لك سي في. ليه؟ لانه هو اتدرب على اكتر من نموذج لسي في، فهو فاهم ايه معنى كلمه سي في، وفاهم ايه معنى ايه اللي لازم نحطه في الاول. بنحط الاول سمري، وبعدين بنحط الشغلات اللي اشتغلتها، وببلش بالاول يعني عارف الاستراكشر تبع السي في، وقادر يفهم المعلومات اللي انت اعطيته اياها ويحط لك اياها ويعطيك اياها مره واحده، صح؟ فده اكزامبل اللي انت بتعطيه داتا هو بيروح بيفتش عليها. اكزامبل تاني بتحكي له انت والله انا عايز اطلع اجازه في الصيف، انا حكون في المدينه الفلانيه، فانا عايز اروح بس اشوف حاجات بعيده 30 كيلو منها، وانا حكون من الفتره الفلانيه للفتره الفلانيه، اعطيني جدول فين اروح فين ايش. وقتها اللارج لانجوج موديل ده هياخد معلومات اللي اتدرب عليها، بس بعدين هيروح على السيرش يفتش والله طب اوكي ايه هي الاتراكشن اللي جنب المدينه دي، ايه هم الحاجات اللي هم الناس حكوا لازم تشوفها مكتوبه بموقع تاني. فبيجيب المعلومات اللي هي كانت موجوده من مواقع تانية او من سيرش او من مابس، اللي هو لانه عايز المابس عارف يعرف المعلومات اللي حواليك، وبعدين يحطها كلها في جدول واحد اللي يعطيك خلالها جدول والله هي انا عايز انت تروح 1 2 3 4 5 في المكان الفلاني اللي لايقه عليا، بسبب ان انا طول النهار بكتب اصلا في البحث عندي على حاجات معينه. بالظبط، حسب انت على شخصيتك. يعني اللي انت بتقوله ان كل واحد على موبايله هيبقى فيه جيميناي. الجيميناي ده مع الوقت هيبتدي يتعرف على صاحب الجهاز اللي هو بيتعامل معاه، فيبتدي يديله حاجات هو اصلا مش اكتر من هيك كمان. يعني انت جيميناي تقدر المستمعين تبعولكم يجربوه على gemini.google.com. انت بتقدر تحكي له، انت بتقدر تحكي له والله انت محامي بشركه ريال ستيت وساعدني اقرا العقد ده واحكي لي الحاجات اللي انت ممكن تحكي له. انت فكر فيا تكون الشخص الفلاني، انت مدرب تنس وشوف لي ممكن ايه الصح والخطا في الموضوع ده. وبنفس الوقت هتعرف عليه حالك، انا نجيب عمري اكس، انا عندي ولاد، متجوز، بحب اقعد في الاوتيلات الفلانيه، ما بحبش الاوتيلات الفلانيه، بحب اللغات، اقعد في البلاد يعني انا بدربه على نفسي،
وكل ما افتش اكتر هو بيتعلم عني اكتر، اللي هو بعدين ما يعطيش امثله ممكن انا مش محتاجها. مش لازم. فده طب معلش ممكن نعرف الناس الاول، انت قلت في الاول في لانجويج بيزد ذكاء اصطناعي، ايه انواع الذكاء الاصطناعي؟ عشان في حاجات مثلا زي تشات جي بي تي، في جيميناي، ايه الفرق كفكره ده لانجويج بيزد، والتاني مش عارف في بريدكت، في حاجات كتير قوي، ايه الانواع؟ الذكاء الاصطناعي بلش كواحده من الريزلت اللي هو ماشين ليرنينج اللي احنا والله نحاول نفكر كيف نعلم الماشينز كيف تفكر، كيف تعمل لوجيك اند ريزن بيوند اريثماتيك، بيوند 1 زائد 1 بيساوي 2، لا فكر في لوجيكال ايشوز فدي كان في لها امثله كتير صح. واحده منهم مثلا اول حاجه احنا ممكن نفكر فيها الجيل بتاعنا اللي هو الاي اي اللي كان بيلعب تشيس. احنا كلنا بنتذكر والله لما ديب بلو الكمبيوتر بتاع اي بي ام غلب جاري كاسبروف في الماتش ايوه فده اي اي ليه؟ لانه والله يتعلم ايه كل الحركات اللي ممكن تعملها. فلما جاري كاسبروف كان يحر نقله كان يفكر في كل الاحتمالات يحسبها صح ولا لا. فده اي اي، ده بيفكر في، ده كانت البدايه في الحاجات اللي احنا كنا نشوف فيها. بعدين صرنا نفكر في والله ايه امثله اكتر الاي اي العلم اتطور باللي موجود عندنا في الصفحه. مثلا اي اي موجود، وده موجود عندنا يعني اتس نوت ا نيو تيرم، موجود في الفترات الطويله كلها. لانه كان عندنا مثلا اي اي جوا جوجل من زمان، عندنا اي اي في جوجل ترانزليت مثل زمان. يعني انت مثلا كانت انا بقدر اعلم جوجل اللي هو من عربي لانجليزي، يعني اكب معناته كاسه بين عربي وبين انجليزي، بس ممكن ما الاقيش ديكشنري بين عربي وفيتنامي. لكن انا حتى بعرف في عندي انجليزي وفيتنامي، فحتى اقدر اعرف اربط الثلاثه. ده اي اي لما انا اطلب ان ترجم لي الكلمه من فيتنامي للعربي، فيربط اللغتين ببعض عن طريق اللغه اللي في النص. ده احتاج ذكاء اصطناعي اللي هو يتعلم ايه الواحده وايه الثانيه صح. حتى نعرف ايه هي نتيجه بحث جوجل لاحسن اندكس. لما كنا بنحكي على الرانكينج اول ما بلشنا في الموضوع، ايه هي لما يقرا الصفحه بيعرف والله دي الصفحه عن كره القدم، ودي عن كره القدم تاريخ نادي الاهلي مثلا. ده ذكاء اصطناعي لانه شاف مثلا عدد مرات من نادي الاهلي في الكلمه دي وعلاقه تاريخ ومكتوبه في مكان معين ومحطوط عليها لينك من صفحه معينه، فده ذكاء اصطناعي تاني. لكن من 2017 طلعت جيل جديد اخر من الذكاء الصناعي بنسميه لارج لانجويج موديل، اللي هو من النماذج اللغويه. ودول الذكاء الاصطناعي الاوتبوت تبعته اللي هو المخرجات تبعتها اللي هو بيكون كلام شكله زي الكلام البشري، منطقي مرتب. فده اللي مقصود بيه ان هو لانجويج موديل. اللانجويج موديل معناته الاوتبوت بتاعه كلام بشري بيقدر يطلع لك اياه كلام مرتب، مش بس نقله تشيس او بيوصل حاجات جوه بالظبط. فحاليا عندي لارج لانجويج موديل اللي هو اللي بيطلع لك الكلام ده مثل مثلا جيميناي او تشات جي بي تي. في عندي هلا حاجات تانية في الاي اي بتعمل لك صوره صح. انت بتوصف لهم تحكي لهم والله انا عايز صوره سياره بتمشي في مدينه معينه، لا وعايزها فينتج، عايزها كرتون، عايزها ريل. في عندك دول اسمهم ايه؟ ما بقى يعني اسمهم بيسكلي ايمج بيست مودلز رايت. وجوجل عنده واحده منهم اسمها ايميجن. وبعدين في عندك مودلز بتطلع اغاني وموسيقى. سوري انا اسف، ايميجن ده جوه جيميناي؟ ايميجن ده ولا انتوا كمان كل حاجه هتعملوها لوحدها؟ هلا احنا دمجينه جوه جيميناي، بس ده الموديل اللي هو بيعمل لك الصور مثلا. اوكي. في طلعنا مثلا في المؤتمر بتاع جوجل اللي صار الاسبوع الماضي اللي هو اي والاسبوع ده اكشلي اللي هو مثلا برودكت اسمه فيو. ده فيديوهات انت تحكي له والله انا عايز سياره ماشيه في مدينه معينه، هو بيعمل لك سين في الموضوع، فجنريتس السين ده لانه فيديو الاوتبوت تبعه اللي بيطلع لك فيديو. الفيوتشر بتاعنا كمان اللي هو يقدر يفهم التكست، اللانجويج، الايمجز، كل الكلام ده. فده الفيوتشر اللي احنا رايحين عليه بنسميه مالتي موديل. فيبقى يقدر كلهم مع بعض. ما هو ده اللي انا قصدي عليه بقى. انت هتبقى في الاخر محتاج تنزل مثلا جيميناي هيقوم لك بكل حاجه في الدنيا، لكن انت دلوقتي عندك كذا ابلكيشن. برودكت سميناه بروجكت ارورا، اللي هو والله انت هو قادر يشوف ويسمع كل الكلام ده، فهو قادر يطلع لك كلام بشري، قادر يشوف الصور ويفهم ايه الصور اللي حواليه، قادر يفهم البيانات ويتابعها ويعطيك معلومات مباشره عنها،
وقادر يفهم الفيديوهات الريال تايم ويعطيك المعلومات اللي موجوده فيها. طيب دلوقتي AI تاني، ايه علاقة الاي اي بالمشاعر؟ بمعنى انت قلت دلوقتي ان مثلا جيميناي، let's talk about جيميناي specifically، خلينا نتكلم عنه. ان مثلا ممكن اروح اقول له انا عايز مسافر كذا، عايز حاجه في 30 كيلو، اخرج، انا بحب اكل سمك، بحب مش عارف ايه، واخش حاجات كده. هل الاي اي بقى مدرب ان هو مثلا ياخد، انا طبعا ببالغ ماشي، بس يعني امشي معايا لاخر الطريق، ان هو ياخد مثلا مكان دكتور نفساني، اللي هو اقعد اتكلم معاه اقول له انا حصل 1 2 3، فهو يبتدي يرد عليا؟ هذا السؤال يعني صراحة صعب نشوف المستقبل فيه، لكن في الوقت الحالي ما أعتقد أي AI موجود ممكن يستغني عن trained professional. لأنه trained professional بقادر يستوعب ويفهم عليك كمشاعر إنسانية. ما ننسى إنه AI اليوم هو predictive model based على اللي اتعلم. يعني ممكن يعطيك coping mechanism، تحكي له والله أنا مكتئب وهحكي لك اوكي ماشي، هاي 3 4 كوبينج ميكانيزم للموضوع ده. لكن انت ممكن تكون مكتئب لانه مثلا بعيد الشر حدا من اهلك في عندهم مشاكل صحيه، انت والبارتنر بتاعك اتقتلتوا وصار مشكله، عندك مشاكل في الشغل، يعني في ديتيلز اكتر في الموضوع. والبني ادم ممكن فيه مشاعر مختلفه كمان. فحاليا الاي اي ما بيقدرش يعرف القشره اللي بعدها، لكن ممكن يعطيك كوبينج ميكانيزم، يعطيك الفيرست ستيب للموضوع ده. لكن ما بيستغنيك سواء كانت اي اي لميديكال او ل لايك سايكايترست ولا لا، انت ستيل محتاج دكتور نفساني او دكتور اللي تروح عليه. ماشي، يبقى احنا كده اتفقنا ان هو الاي اي ما نقدرش نستغنى عن واحد عنده شغلانه ومحترف، ان الاي اي يقدر ياخد مكانه. صح. بس نقدر نستعمل الاي اي ان المحترف ده هو اللي يسيت اب الاي اي بطريقه مثلا في التعليم. تمام، في منهج تعليمي في المدرسه، منهج شابتر 1 شابتر 2 الفصل الاول الثاني الثالث، وفي التفاصيل بتاعته. هل نقدر نعلم الاي اي ان هو يعلم الطلاب مثلا؟ شفنا بعض الامثله على هذا الموضوع اللي شفته انا، حتى شفتها في دول عربيه كمان، انه المعلم قاعد بيعلم الاي اي انه والله يعطي امثله للامتحانات، فالطلاب يدخلوا يحكوا له والله اعطيني امتحان احله. فالاي اي يقدر يعمل تجنريت كويستشنز للامتحان مناسب على قدرات الطلاب من المنهج التعليمي، ومتدرجين بالصعوبه. لانه انت عارف اي امتحان تاخده في عندك 3 اسئله سهله، ايوه 3 اسئله نص في نص، بعدين سؤالين صعبين. فبدون المعلم اللي يقدر يعلم الاي اي والله لا ما تجيبليش كله صعب ولا كله سهل، وما تجيبليش اسئله بره المنهج لهنا بالظبط. فده شفته معين انه بيساعد في التعليم. واحده منهم شفتها مثلا في تعليم اللغات كمان، كتير من الناس قاعدين بيستخدموا الاي اي حتى يتدربوا يحكوا مع الاي اي باللغه، والاي اي يظبط معاهم ويراجع معاهم اللغه بتاعتهم كمان. فالناس اللي بتدرس مثلا الماني او فرنسي، الاي اي بيعمل شغل لطيف جدا في الفتره دي في كيف ممكن يتعلم. في اي مهنه اخرى البروفيشنال از ايبل تو يشتغل شغله اسرع باستخدام الاي اي واسهل. انت دايما هتحتاج محاسب، اذا عندك شركه هتحتاج محاسب، احنا محتاجين. لكن المحاسب باستخدام الاي اي يقدر يعمل جداول بطريقه اسرع، ويقدر يفهم والله انا عايز اسيت اب حاجه معينه. لكن الشخص الغير بروفيشنال حطه قدام اي اي محاسب هيطلع له معلومات ممكن ما يفهمهاش هو، او ممكن تعطيه نتائج خطا، لانه مره تانية الاي اي از بريدكتيف از نوت اكزاكت. طبعا عندي سؤال، انا مش عايز برضو اقعد اسالك كتير قوي في الذكاء الاصطناعي، عشان مش عايز احطك في موقف ان انت يعني ده الكور. بس هل احنا رايحين في حته، او هل ممكن اصلا ان الذكاء الاصطناعي حاجه من الاثنين، يا يعلم نفسه هو بنفسه حاجه، او يعلم يبقى ذكاء اصطناعي بيعلم ذكاء اصطناعي تاني حاجه، ولا ده وصلناه من 2002 ولا 2018 2017 لاكثر من مره احنا شفناه. وحتى عندنا في جوجل في عندنا ريسيرش ولاحظنا الذكاء الاصطناعي بلش يعلم حاله حاجه تانية. مثلا احنا علمناه يشوف يوتيوب، اعطيناه مثلا 10 ولا 50 فيديوهات يوتيوب على اكتر، وحكينا له والله ده عصفور، فلقيناه مثلا بعدين اتعلم انه دي قطه كمان.
ما انتوا ما جبتوش سيرته القطه انتوا اصلا. مش سيرة القطه، بس هو صار يتعلم. طب شاف الكائن ده اكتر من مكان، فراح فرزه لحاله. هو ما عارفش انه اسمه قطه، بس عارف انه ده كائن تاني، وعارف انه ده الكائن اتعلم انه والله تو ديتكتد في اكتر من فيديو تاني. فحاليا احنا بنعلم AI، اللي هو يعلم AI ده بنسميه فيدريتد ليرنينج، انه والله احنا بنقدر نخلي الاي ده يتعلم من AI تاني، والاي تاني يتعلمه من AI اللي بعده. وده اصلا احنا السبب اللي بيخليها يتطور بشكل اكبر، لانه بدل ما انا كان لازم اجيب داتا واعلم AI وبعدين اطلع منه، لا انا بحط 3-4 AI ورا بعض، بعلم الاول يتعلم، بيعلم التاني بصير احسن من الاول، بيعلم التالت احسن منهم، بيعلم الرابع، وبعدين بيرجع من اول وجديد. بس يقدر يعلم نفسه اصلا من الاول؟ هل احنا وصلنا لمرحله او جوجل شغالين على حاجه ان هم يخلوا AI يعلم نفسه حاجه؟ يعني مثلا انا كنت عارف ان انا قريت قبل كده ارتكل ليكو ان انتوا قبل كده كان وصلتوا لمرحله ان انتوا كنتوا عايزين تخلوا روبوت مثلا ان هو لما يجي يتمشى يقدر اكشلي ان هو يعرف ان هو يتمشى لوحده، مش لازم يبقى كل ما يقع يجي مثلا حد ويقومه ويمشيه تاني. فده ان وصلتوا لمرحله ان انتوا ممكن تخلوا ان هو بقى بنخلق حاجه او بنحط حاجه بنطلع حاجه جديده وهي بتعلم نفسها من اول الصفر خالص. هل احنا ابتدينا نتطور في حاجه زي كده، ان لدرجه انه ممكن يبقى فعلا يبقى في ذكاء اصطناعي ممكن يعلم نفسه حاجه من غير ما انا اقول له خالص من الاول انا عايزك توصل لحد ايه او حدودك فين؟ ما بقدرش اعرف على المستقبل، بس حاليا هيكون الموضوع صعب، لانك محتاج some learning data some information حتى تعلم الاي اي في الاخر الكمبيوترات. عارف عندك شويه سي بي يو شويه جي بي يوز، النتورك دي عايز انت شويه داتا حتى تعلمها فيها. دي واحده. واثنين، اللي حكيته عشان الروبوت ده، واحده من اهم استخدامات الحاجات زي اللي هي اللارج لانجويج مودلز مثل الشات جي بي تي او جيميناي والى اخره. ليه؟ لانه انا عندي روبوت بخليه يمشي، وقع قدامه طاوله، عايزه مثلا يجي ياخد الكوبايه دي يحطها في المغسل يغسلها ويرجعها. اذا انا عايز ابرمج الموضوع ده في الروبوت، امشي خطوه اتاكد قدامك الطاوله ولا لا، اذا لا امشي كمان خطوه شفت الطاوله ولا لا، مد ايدك انت لمست الكوبايه ولا لا، اذا لا مد. يعني برمجه طويله جدا جدا جدا. لكن انا بقدر اروح لجيميناي او اني وذ لارج لانجويج موديل واحكي له اكتب لي ستيبس في روبوت حتى يوصل ياخذ الكوبايه ويروح يوديها ويغسلها ويرجعها. فوقتها الجيميناي او اللارج لانجويج موديل هيعطيني كل الستيبس ويوصل هل المغسله مفتوحه، اذا مش مفتوحه افتحها. هو بقى يعيش حياته بقى، هم يعيشوا حياتهم مع بعض، كل الاحتمالات. كل الاحتمالات ما تكتبهاش انت. هو اللي ماشي فخلي انت احتمال واحده ممكن انت تعمل، روح خد لي الكاسه، خد لي الكوبايه دي واغسلها. لكن اذا عايزين ناخد روبوت بيشتغل كل حاجه، انت عندك روبوت عندك في البيت، انت هتحكي له اعمل لي الكوبايه، وبعدين ممكن يعمل لي المعلقه دي، وبعدين روح خد الكتاب ده ووديه لفوق، وبعدين اطوي الملابس. اذا انا بروجرامر مش هقدر احط كل الحاجات اللي في العالم. لكن اذا انا خليت الروبوت لما ياخد شغله مش فاهمها اروح وديه على الجيميناي لارج لانجويج موديل وخليه يعطيك كل السيت اوف انستراكشنز، دي اسهل بالامرجنسيز بتاعتها والامرجنسي بتاعتها بكل حاجه. انت عايز تطوي لي الملابس، طب دي الملابس بعد ما اطويها كده القميص بنطوى مختلف عن ايوه التيشيرت. فده كله عن طريق اللارج لانجويج موديل. it expands the instruction set significantly more. انا عايز اسال سؤال، يعني ارجو ان هو ما يبقاش جاهل. هو ايه الاي اي؟ يعني انا فاهم ايه الاي اي، وفاهم ان هو على الابلكيشن عندي على الموبايل وممكن احطه على الكمبيوتر، بس هو اصلا يعني انت دلوقتي بتقول روبوت. انا الروبوت ممكن يبقى روبوت اللي هو ماشي بياخد خطواته وبيعمل وممكن يبقى روبوت بقى اي اي فظيع اللي هو تقول له اعمل كذا وبيتصرف. الاي اي ده بيبقى عباره عن ايه، او بينتقل ازاي، او تعالى نبسطها من باب حاجه كده. مبدئيا الاي اي هي بروسيسز جوه كمبيوتر او جوه نتورك اوف سي بي يوز كمبيوتر. بتبلش بانه نعلمه حاجات معينه. كيف بنعلم احنا نختلق الماشين ليرنينج او الاي اي؟ بعطيه مثلا 5000 صوره 500,000 صوره لارج نمبر اوف داتا. بعدين بقى الصور دي اوريها بيكون ليبلز، بحكي له دي صوره عصفور، دي مش صوره عصفور، دي صوره عصفور، دي مش صوره عصفور. بخليه يتعلم عليها. فهو الكمبيوتر ببلش يشوف والله العصفور لازم يكون عندهم 1 ار. الصور اللي حكى لي انهم عصفور كلهم عندهم 1 ار.
الصور اللي ما فيهاش عصفور ممكن عندهم زلومه، ممكن عندهم حاجه تانية توم الى اخره. بعدين بفرجيه صوره بدون ما اعطيه ليبل، بحكي له دي عصفور ولا لا. فالكمبيوتر ببلش يتفكر والله في منقار، اذا في منقار احتماليه انه عصفور يعني 100%، اذا ما فيش عصفور احتماليه انه عصفور 60%. مثلا بتطلع على الصوره بدي بحكي والله دي عصفور، ببلش بحكي بعدين بعطيه انا 1000 صوره، بيطلع لي منهم مثلا 50 منهم عصفور، 40 مش من عصفور، 30 انا مش متاكد. باخذ 30 مش متاكد بعمل له اياهم ليبل، دي عصفور مش عصفور، برجع بدخلها. اذا بعمل الحركه دي فترات طويله بصفي عندي ماشين مدربه جدا جدا تعرف ده عصفور او مش عصفور، صح؟ مظبوط. حلو. فكده انا عملت اي اي يقدر يعمل ديتكت عصفور ولا مش عصفور. ده على اي كمبيوتر، يعني على اي كمبيوتر حتى لو من بتوع زمان، ولا لازم يبقى فيه هاردوير قصدي، فاهم؟ اي كمبيوتر بيقدر يعمل الموضوع ده، لكن كل ما انت العمليه اللي محتاجه تكون معقده اكتر، كل ما انت محتاج هاردوير اكتر، بقى حاجه محتاج سيرفرات اضخم واضخم. فاحنا بنحكي على يعرف عصفور ولا لا. بس مثلا انت عايزه يطلع لك كلام، يعني لما تكتب تسال جيميناي سؤال ويجاوبك عليه، مثلا والله اكتب لي سي في يعرف والله انت مهندس لما يعرف والله مهندس ايه، لانه هو اتدرب على كميه معلومات. فمثلا احتماليه انه كلمه مهندس بعدها كلمه كهرباء اعلى مثلا ما تكون مهندس سير. فهو بحسب الاحتمالات انه والله لما اكتب كلمه مهندس لازم يكون كلمه كهرباء بعدها احتماليتها 40%، لكن احتماليه انه مهندس بعدها كلمه مثلا مهندس مهرج او مهندس سير دي مثلا 0%. فمش حط كلمه سير بعدها، حط كلمه كهرباء. بعدين مثلا مهندس كهرباء متخرج او تخريج جامعه هذه، فكلمه تخريج احتماليه بعدها ممكن تكون 80%، ودي بطلعها. فحتى ادربه على الاحتمالات دي لازم اعطيه كميه داتا ضخمه، وفي نفس الوقت اعمل له تدريب يضل يلف ويرجع انه والله دي صلح، ظبط له الداتا يرجع يدخل عليها. ده هيحتاج بروسيسنج ضخم جدا. فده عشان كده بتشوف الشركات عادة بتتنافس على مين عندهم البروسيسات والكمبيوترات الضخمه اللي يقدروا يفتشوا على الموضوع ده. طب انا عارف ان دايما معظم الحاجات دي بتبقى كل التكوين بتاعها بيبقى معظمها في بلاد بقى في امريكا في حتت كده. الحاجات دي كلها بعد كده ازاي بتتهرب؟ سؤال مهم. اول اشي هو مش بس في امريكا وفي دول تانية، بالعكس عندنا احنا اي اي وماشين ليرن ولارج لانجويج موديل في الوطن العربي بشكل كبير. عندنا برودكت مثل فالكن 40 بي اللي واحد من اكبر النماذج اللغويه اللي في اللغه العربيه موجوده هنا من الامارات. عندنا ريسيرشرز من جامعات في كاوست في السعوديه وجامعات الاسكندريه كمان في مصر بيعملوا ريسيرش لطيف جدا في الموضوع ده، واتس اكستريملي انفلونشال في موضوع الاي اي ده. واحد. اثنين، الشركات العالميه لما يطوروا اي اي سواء كانت مثلا كجوجل، لما يدربوا المودلز بتاعتهم ما بيدربوهوش بس على اللغات الاجنبيه، بيدربوه برضه بعطوه مثلا كده مع اللغات بالعربي وبالفرنساوي وبالالماني والى اخره. وده كمان جزء من اللي بنشتغله انا والتيم بتاعي والزملاء اللي موجودين هنا في دبي، نتاكد برضه انه مش بس متدرب على اللغه العربيه، لكن متدرب على المعلومات اللي لها علاقه فينا. اللي هو مثلا زي ما انت حكيت لما يسالوا عن المنهج بيجاوبوا، لما تساله مثلا سؤال والله انا عايز تكتب لي اختبار رياضيات في الصف الخامس، بعطيك لها علاقه في المنهج اللي انت في الدوله اللي فيها، مش مثلا في المنهج الامريكاني. فده جزء من الحاجات اللي احنا بنشتغل عليها. طب بتبقى يعني انا بحاول بس اتخيل ازاي بتمشي. يعني انا النهارده كل شويه انتوا بيبقوا مثلا في بروجكت جديد، البروجكت ده جواه مشروع ان احنا هنعلم هنعرب مثلا او هنساعد في تعريب الرياضيات مثلا. احنا ما بنعربش، احنا بنعلم الكمبيوتر بالعربي من الاول، فاحنا مش بنعلمه انجليزي وبعدين بنقعد نترجم. لا ليه في ساعات حاجات بتتعمل لها لونش دايما بيبقى الاول كلها بانجليزي، بعد كده تلاقيها بتبقى مبقاش في منها عربي. مرات حاجتين بيكون، يا انه والله لسه احنا مش متاكدين من الكواليتي العربي ممتازه لدرجه انه انا شاعر بالثقه حتى اطلعها للمستخدم بالعربي، او ما عنديش enough data حتى I train it معاه. يعني مثلا في منتجات انا محتاج وقت على ما الم الداتا بتاعتها، وخاصه ان اللغه العربيه كمان انا عايز لما انزلها اخدم كل الدايلكتس اللي موجوده في العربي. سواء انت بتفتش في المصري ولا في المغربي ولا في السعودي، انا عايز make sure انه انا I cover all of this برضه. دلوقتي كنت بتقول ان في زي فالكن وفي لغات تانية، هل انت قصدك انا ما اعرفش، انا فعلا ما بفهمش. فالكن ده مثلا برضه لغه
يعني لغه بروجرامينج او لغه برمجه، ولا دي لغه لا، فالكن هو اسم بروجكت من جامعه الاي اي اللي موجوده في ابو ظبي، وهو بروجكت اي اي زي شات جي بي تي، زي الموديل بتاع جي بي تي 4 مثلا، او الموديل اللي هو جيميناي برو او جيميناي 1.5. اسم الموديل اسمه فالكن 40 بي. اوكي. بس لسه لحد النهارده كل لغات البرمجه اللي هي اللغات اللي الناس متعوده عليها، اللي هي الجافا والمش عارف. بالظبط. اغلب الاي اي بنعمل له بروجرامينج حاليا ببايثون، لكن اللو ليفل بتاعه بنعمل في سي وسي شارب وسي بلس بلس وجافا. لا لو عايز تسال في فالكون تاني اسال. لا انا كنت عارف بس النهارده ايه جوه كل اللغات بتاعت البرمجه، هل في حاجات معينه لو انا واحد عايز ابتدي ابقى ديفلوبر في حاجه زي كده فاخش قوي في عالم الذكاء الاصطناعي، هل في حاجات معينه بيبقى اللي هو انا لازم اخش ابقى كويس قوي فيها؟ انت لازم تكون كويس قوي في الرياضيات وفي لوجيك، وبعدين اي لغه برمجه بتقدر تتعلمها، تقدر تعمل فيها اللي انت عايزه. لو عايز تشتغل مظبوط في AI، Python is your main language that you want to focus on. Python بس زيها زي اي لانجويج تانية لازم يكون الاساس بتاعك في الرياضيات قوي. لا هو دلوقتي اصلا خلاص مع اي حد بقى عنده النولج. يعني انت عندك في مصر في ناس احنا نعرفها عملوا سيستمز على الاي اي وبقى بيعملوا سيرفيسز واللي هو السبتايتلز وكل الكلام اللي احنا بنتكلم عليه ده. بس مسيو نجيب انتوا ليه حطيتونا في هذا الموقف والمسؤوليه؟ انا اللي انا عارفه ان الاي اي ده بقى له سنين وسنين وسنين، وكل الشركات كانت بتشتغل بيه زي يوكو في السيرش انجنز وكل الحاجات اللي موجوده، وفجاه قرروا ان هم يطلعوا للبني ادمين بقى، للكونسيومرز او للمستهلكين الطبيعيين اللي مش شغالين في تك كومبانيز. فاهم قصدي؟ القرار ده طلع دلوقتي ليه؟ ولو طلع دلوقتي ليه ما طلعش من زمان؟ يعني فاهم؟ اعتقد هو له 3 سنين قاعد بيطلع شويه شويه. لكن الفوره اللي انت شايفها هلا حاليا طلعت من حاجتين. واحد، الكمبيوترات صارت قويه اللي تقدر يعني كانت زمان اللي يقدر يعمل اي اي شركه بحجم جوجل، الاف السيرفرات اللي تقدر تعملها. لكن حاليا الكمبيوترات صارت قويه جدا اللي هو والهاردوير صار متوفر لعديد من الناس يعملوها. ده واحد. اوكي. اثنين، ده ريسيرش. قبل كده كان a lot of الكلام ده كلام ثيوري نظري. اخذ وقت عبين ما بلشنا نبني ابلكيشن بيست عليها ذات مفيده لنا. وده اخذ وقت كافي عبين ما انتقل الموضوع من الريسيرش. يعني مثلا ترانسفورمرز اللي هي اساس شات جي بي تي او جيميناي از ريسيرش، ده ريسيرش طالع من 2021. لكن قعد تقريبا 18 شهر عبين ما بلشنا نشوف الريسيرش انتقل لمرحله المنتجات. في اي برودكت لايف سايكل انت بتبلش في الريسيرش، صح؟ وبس الريسيرش تاخد وقت ما انت عمله من الريسيرش حتى تطلعه لمنتجات كمان. سؤال سريع جدا، يعني هو بالنسبه لل كل المنتجات وكل كل الريسيرش اللي بيتعمل، هل ده برضو مش مستفز كان بسبب ان الطفره اللي حصلت دي كانت بسبب الاوبن اي اي، ان فجاه الاي اي اتفتح فبقى بيتعلم اسرع؟ لا الريسيرش عن الاي اي موجود من سنه تقريبا 1960. اول لبنه انحطت في الاي اي اصلا وقت الحرب العالميه الثانيه. هو ده اللي بقوله. وهو بلش يطلع شويه شويه في الموضوع. انت بلشت تسمع عنه بشكل اكبر لانه صف زي ما حكى الاستاذ اللي هو المنتجات صارت مستخدمه لك شخص عادي. بس اللي انا كنت الاي اي موجود في جوجل ترانسليت من سنين. الاي اي كان موجود من اوليه الانترنت. الاي اي كان موجود في الكمبيوترات اللي حلت شفرات الالمان في الحرب العالميه الثانيه. كل ده كان موجود، لكن اللي انت صار بايدك انت تستخدمه ده لانه واحد، الكمبيوترات والموبايلات صارت قويه لدرجه تقدر تعمل الورك لود ده موجود. واثنين، الريسيرش اخذ وقته ليصفي له منتجات معينه. لا انا فاهم ده كويس ان هو بقاله كتير، بس انا قصدي زمان كان بيبقى جوه زي ما تقول في حاجه مقفوله، حلقه مقفوله. انا بعلم الاي اي، انا ككريم علمت الذكاء الاصطناعي بتاعي 1 2 شكرا. دلوقتي بسبب ان هو بقى فيه اوبن اي اي، ده انا كنت فاهمه ممكن ابقى غلطان، ان بسبب ان بقى فيه اوبن اي اي فبقى فيه رايح وراجع انبوت واوتبوت طول النهار مع الشعب كله، فبقى بيتعلم اضرب بقى في مليون. لا، اغلب الريسيرش موجود كان اوبن سورس من زمان. والريسيرش اللي هو فعليا اسس تشات جي بي تي، اللي يعني كلمه حرف التي من تشات جي بي تي من كلمه ترانسفورمرز. اللي هو ريسيرش جوجل طلعتها في 2021 وذي شيرد البيبر مع كل العالم. الريسيرش كوميونيتي از اوبن سورس مع بعضه، كلهم بيتعلموا مع بعض، صح؟
والديتا موجوده في كل مكان، يعني الانترنت مفتوحه فيها مليارات الديتا اللي بتقدر تعلم عليها. لكن لو وصلنا لمرحله خلال 22 23 اللي هو الناس قدرت تعلم الاي اي ده بشكل اضخم على معلومات ديتا ضخمه، والريسيرش كان موجود اللي يقدر يتعلم بسرعه، يعني كان انت مضطر تقعد 6 اشهر ل 9 اشهر حتى تتعلم اي اي، هلا يوم تعملها بيومين وثلاثه. طيب خلصنا الاي اي. السؤال اللي احنا دايما بنساله لاي حد قاعد معانا، لو حد نفسه يشتغل في جوجل يعمل ايه؟ يقدم فين؟ يخش على ايه؟ محتاج يذاكر ايه؟ في جوجل في عنا اماكن تقريبا اغلب التخصصات. في عندي زملاء في جوجل من اطباء لمهندسين لخبراء في التسويق لخبراء في المبيعات لخبراء في الاتش ار الى اخره. ممكن كشركه ضخمه كجوجل في عندنا تقريبا كل التخصصات اللي موجوده اللي ممكن انت تفكر فيها او تطلع من الجامعه انت دارست تقريبا. محاسبين، قانونيين الى اخره. خطتك الاولى لجوجل اللي اول شيء اذا انت شخص تخرجت، اذا انت شخص لسه بتدرس، تفكر انت والله ايه القسم اللي انت حابب تشتغل فيه في جوجل، وتبلش تعرف اكتر عن القسم ده بيشتغل ايه الحاجات اللي بيعملوها. ده سهل، لاقي الناس بيشتغلوا في نفس القسم على لينكدين اند اذرز، وتطلع والله هم what do they post عن ايه what do they like الحاجات زي كده، وتطلع على صفحات جوجل على اللي هي الكارير سايت بتاع جوجل. احنا بنكتب شرح كتير عن الوظائف اللي عندنا. الشغله الثانيه، انت وجيت انترستد بجوجل، اعرف والله ايه المنتجات اللي جوجل طلعها، ايه الاخبار اللي طلعها، انت اعرف العالم اللي انت حابب تدخل عليه. بعدين روح على صفحه الوظائف في جوجل، لاقي ايه الوظيفه اللي انت بتناسبك. يعني انت خريج مثلا ماركتنج، صعب تقدم على تكون انت في الليجل تيم او في والله في الاكاونتنج تيم، وللاسف ده اللي بيحصل، الناس بتروح بتقدم على 50 وظيفه في نفس الوقت. فانت هو عايز يخش جوجل وخلاص. تصرفوا بقى. لاقي وظيفه على الكواليفيكيشن بتاعتك، وجوجل عندها وظائف من الانتري ليفل لحديت الفيري سينيور ليفل. فلاقي وظيفه على الليفل بتاعك that are 70% متوافقه مع الكواليفيكيشنز اللي موجوده عندك. قدم اونلاين، وده السبب الاول تبعك. قدم، ظبط السي في بتاعك، ظبط الكفر ليتر بتاعتك وقدمها اونلاين. والحاجه الاخيره ما تيأسش، مش لانك قدمت مره وما ظبطتش بتدخل رايت. انا بقدر اقول من تجربتي الشخصيه يعني، ودي ممكن مش عامه على الكل او على الكلام ده، انا قدمت على جوجل ممكن 12 مره قبل ما دخلت اول انترفيو في جوجل. ده كان قبل 15 سنه يعني. فهدفك ما تيأس وادخل. التيم اللي موجود اللي هو التيم العربي في جوجل، في تقريبا في حوالي 2000 موظف عربي جوه جوجل، كلهم تقريبا نسبه كبيره منهم دخلوا عن طريق بسيط، قدموا اونلاين. وده في كل الدول العربيه انتم موجودين ولا في؟ عندنا مكاتب في مصر، في الامارات، في السعوديه، وفي قطر، وفي الكويت. اوكي حلو. تجربتك بقى انت الشخصيه، بس انت كشخص تقدر تقدم كمان على مكاتب جوجل اللي موجوده في كل العالم. في عندنا في لندن، في دبلن، في المانيا، في امريكا، في سنغافوره الى اخره. اوكي. تجربتك بقى انت الشخصيه، انت منين دخلت؟ درست ايه؟ ازاي وصلت ان انت دخلت جوجل بعد 12 مره؟ يعني عشان بس الناس اللي اتفرجوا عليك دلوقتي، في ناس حبوك انا متاكد 100% وعايزين يبقوا زيك. الله يخليك. انا اصلي اردني، ودرست كمبيوتر انجينيرنج في جامعه في الاردن. خلصت الدراسه تبعتي، اشتغلت مع مايكروسوفت، اشتغلت از سوفت وير انجينير equivalent of a product manager program manager كنت في مايكروسوفت. وكنت بشتغل على برودكت انترتينمنت برودكت، كان وقتها اسمه بروجكت ناتال، اللي هو في الاخر طلع اسمه الكونكت. عرفت اللي هو بتلعب بايدك والكلام ده كلياته. فده كانت بدايه بتاعتي. بعدين سمعت ان جوجل في 2008 طلعوا بلشوا بدهم يدخلوا على الميدل ايست، فعملوا شيء بسموه Arabic Engineering Team، اللي هو تيم متخصص بالمنتجات اللي بالعربي. فانا حاولت ادخل، انا كنت حابب خلاص انا عايز اعمل الموضوع ده وعايز ادخل التيم العربي ده. فقدمت اكتر من مره على جوجل. كانت وقتها المخابرات في جوجل شويه معقدين الدنيا ومعصلجين يعني. انا عملت وقتها اول ما دخلت عملت فوق 30 انترفيو. 30 كانوا وقتها مصعبين الدنيا. الوضع هلا في جوجل الوضع مختلف. في جوجل هلا 3 و4 انترفيوز ماكس، لانه بس 10 قاعدين في كل انترفيو لا اكتشفنا بعد فتره طويله انه
بعد 3-4 انترفيو اتس ذا سيم ريزلت. مش ضروري نعمل خلاص كده. بقى الواد اتعصر يعني يا جماعه. ومش ضروري يقابل كل الاهل اللي في الشركه. ايوه بالظبط. هم هلا الحركه صارت اسهل وسهله جدا، 3-4 انترفيوز. فانا دخلت بلشت حياتي في جوجل كسوفت وير انجينير في زيورخ، وبعدين نقلت ماركتينج، فاشتغلت ماركتينج في دبي، اشتغلت ماركتينج في طوكيو، اشتغلت ماركتينج في ايه اللي جاب سوفت وير انجينير ماركتنج؟ اقول لك. واشتغلت ماركتينج في ماونتن فيو في امريكا في الهيد كوارتر تبعتنا، ورجعت على دبي، وانا هلا مسؤول عن المنتجات العربيه والتسويق تبعها في الريجن. ايه اللي جاب من واحد للتاني؟ جوجل فتحت مكتب في دبي، وعندهم كانوا بلشوا تيم مش بس مسؤول عن المنتجات العربيه وفي الدول العربيه، فانا حبيت اكون واحد من التيم ده، فنقلت. وكانوا وقتها ما عندهمش سوفت وير انجينيرز بيست في دبي، عندهم ماركتينج، فحكيت هنقول عليك اصلا. بس هو ايه التسويق جوه جوجل؟ يعني عاده الناس اي حد بيقول تسويق بيجي في دماغي اعلان تلفزيون، بيلبوردز. بتعملوا فلوسكم منين؟ احنا بنعمل تسويق حاجتين جوه جوجل. الحاجه الاولى بنسميها احنا برودكت ماركتنج، اللي هو قبل ما البرودكت تطلع نشتغل مع الانجينير والبرودكت مانجر انه والله ايه البرودكت والفيتشر اللي احنا محتاجينها للماركت ده، ايه الكستمايزيشن حتى يكون acceptable in the market، كيف to test the quality of the product قبل ما نطلعه الماركت، ايه الاسم بتاعه لازم لما نطلعه للماركتنج. دي واحد. واثنين، القسم الثاني your traditional marketing. عندنا احنا تيم بيشتغل customer marketing، نجيب الناس عايزين يعلنوا في جوجل وكيف نخلي الشركات تعلن اكتر في جوجل، ايه هي الريسيرش اللي يقنعهم حتى يعلنوا على الانترنت، ايه هي الريسيرش اللي ممكن يخليهم، ايه الافكتفنس بتاعتها والميجرمنت. عندي تيم بيشتغل proper marketing for consumer product، بيلبورد واعلانات تلفزيون. نزلنا حملات كتيره في الوطن العربي، ما بعرفش اذا شفتها كابتن، عارف عن اسال جوجل فتره كانت الموضوع ده لما بتنزلوا حاجات زي جوجل بيكسل وحاجات كده موجود. وعندنا تيم بيشتغل الكلام ده. فاحنا التيم بتاعنا جزئين، جزء بيشتغل برودكت ماركتنج قبل ما البرودكت يطلع، جزء بيطلع بعد ما البرودكت يطلع حتى الناس يعرفوا عنه. مين اللي بيختار الجوجل اللي بتقعد تتغير كل في المناسبات دي؟ عارف اللي هي هموت واعرف يجيب لك مره ام كلثوم، مره مين؟ والله انت يعني ذاكرتك قويه. ام كلثوم مثلا دي اول دوده اللي احنا عملناها في الوطن العربي، كان عامله عشان سنه دي سمعت 2008. كل الناس بقت اللي هو ايه ده. انت ذاكرتك من 2008 ضخم. عندنا تيم مسؤول في الكلام ده. فاحنا مثلا بنفكر نعمل ريسيرش، وبنفكر ايه هم الشخصيات اللي حابين نحتفل فيهم، ايه الاحداث اللي حابين نحتفل فيها، وبعدين بنقرر قبلها تقريبا سنتين. فاحنا بنعرف الليست الناس اللي بتطلع قبل تقريبا 18 شهر ل 24 شهر حتى نعمل الريسيرش ونعمل الدودلز عليهم. فاحتفلنا بشخصيات عربيه كثيره يعني. بس ده في في الوطن العربي ولا ده في امريكا بيشوفوه برضه؟ في الوطن العربي وفي امريكا، عشان نتاكد انه والله، لانه مرات احنا الاشخاص اللي محتفلين بالوطن العربي امريكا كمان بتحطهم على مش قصدي ام كلثوم دي طلعت في كل اي حد بيخش على جوجل من اي حته في العالم؟ لا، ام كلثوم فهي بس في الوطن العربي. في ناس بس في الوطن العربي، في ناس في الوطن العربي الدول الثانيه، وفي ناس عالميا يعني بنحتفل فيهم. انا اكيد اذا هتلف في المكتب عندنا هتشوفوا هناخد لفه الاشخاص اللي عندهم احنا تفلنا فيهم. في منهم اشخاص مثل مثلا الشعار اللي عملناه لنور الشريف موجود، فنان نور الشريف موجوده، الدوده اللي بتاعته موجوده هنا، واستخدمنا فيها عايزين. ايه ده يا ابني الجشع ده، والله العظيم انت اخويا وحياة ربنا. ايه ده؟ عايزين حاجه كده. فنان مصري رسمها بايده وعملها البينتنج بتاعتها، هتشوفها اللوحه الاصليه موجوده عندنا في المكتب كمان. لا احنا بنجمع البودكاست. ان شاء الله في المستقبل اشوف مع التيم. شفت الام اللي فكر فيها دي، اللي هو اقول لهم ايه بقى العيال الهبل دول، فاهم؟ في المستقبل انت كمان عارف، انت تفكر فيها مثلا، عارف ام كلثوم، نور الشريف، باسل الزارو. انا حاسسها ايه ده بالعكس، ده سموث جدا. وبعدين بعدهم اللي بعدكم، ايوه، وبعدين نرجع نطلع نجيب محفوظ، خش بقى زويل. على فكره انا شايفه انا حاسسنا في مكان حلو اصلا. اتس حلوه كمان. شعبيتنا على فكره كمان. اخر حاجه عشان انت لازم تمشي واحنا لازم نحترم مواعيدك. احنا كبودكاست او اي حد دلوقتي، انت فاهم الموضه بقت بودكاست اول ذا واي بقى. كل اي حد عايز يعمل بودكاست. احنا كبودكاسترز او اي حد كبودكاست يقدر يستفاد ازاي من جوجل في كام نقطه سريعه. انت اول شيء بدك بودكاست، انت جاي مثلا هتحكي مع نجيب اليوم عن جوجل،
برودكت مثل جيميناي مباشر بتحكي عليه انا قابل نجيب مدير منتجات والتسويق في جوجل حتى احكي عليه على الاي اي، اكتب لي اسئله، اعطيني اسئله واعطيني محاور احكي معها فيه، فبعطيك مثال عليها مباشر. هذه واحد منها ده جيميناي. في جيميناي. بعدين انت عندك البودكاستنج بلاتفورم تبعت جوجل جوا جوجل ميوزك، جوا يوتيوب ميوزك ويوتيوب، فانت بتقدر ذاتس ديستريبيوشن بلاتفورم ضخمه حتى المستخدمين يشوفوها. منصه توزيع، اناليتكس لانك بتشوف مين الناس اللي بيستخدموا ايه الديموغرافيك بتاعتهم والى اخره. وبعدين 3 الاعلانات، انت بتقدر تشهر البودكاست بتاعك وتقدر الناس يجوا عليها. 4 كولابريشن، انتوا قاعدين بتناقشوا ايه الافكار اللي هتناقشوا عليها، تستخدموا جوجل دوكس وتحطوا الاسماء والارقام الارقام بتاعتها، وعندكم سبريد شيت فيها الكوست والترافل بلانز بتاعتكم، عندكم برزنتيشن لما تروحوا تعملوا فاندنج بتاعها في الاخر، صح؟ فمنتجات جوجل مصممه انك تقدر تساعدكم في البرودكتيفيتي اللي انتم بتحتاجوها حتى تعملوا. لذيذ ان عملنا فانت على فكره. احنا كل اللي هو قاله ده احنا عملناه. كل ده بقى عندي جوجل 1. انا بحس لا ان الناس القليله قوي اللي عندي جوجل 1 ده وحاطط بقى كل الحاجات دي تحته، فانتوا المفروض تعملوا لي حاجه مميزه على فكره. حاضر خلاص انا وصلت. لا وجينا المكتب جوجل عشان نعمل بالجوجل مابس عشان نيجي نتكلم معاه. كان معكم نجيب جرار من مكاتب جوجل في دبي. هعيد لكم تاني، احنا دخلنا جوجل، ركزوا كده. ونحب نشكر وان كرييتيف ومحمد سعيد، ميرسي على البرودكشن الهايل ده. دبي جميله يا جماعه والله، وانتوا اخدتونا بحضن واسع، وذاتس ات. احنا في جوجل يا جماعه في دبي. ده جيم يا جماعه في شركه جوجل، فاهمين حاجه؟ احنا خلاص اتقفل علينا في الجيم، خلاص هنضطر نتمرن طول عمرنا للاسف، بس ده كله كويس عشان التصوير اللي جاي هتلاقوا لو لقيتونا فجأة نفخنا تعرفوا ليه. لا لحظه، شوفوا بقى دي اكتر حاجه مستفزه بقى يا جماعه. سلام يا جماعه. ناب بود، اقسم بالله ده ظلم. ايه ده بقى؟ ده الاي اي اللي بياخد فيه الشاب بتاع جوجل، بياخده بيطلع امريكا، بيروح الاوفيس، بيبقى عنده ميتنج، بيرجع تاني. دي تايم ماشين، دي تايم ماشين. لاي حد مش لاقي مكان يبيت فيه في دبي، لقينا لكم اوضه هنا وممكن تأجروها مني. ودي يا جماعه عشان ايه؟ لما الشباب تتوتر تمام من كتر الشغل يا عيني، امسك يقوموا ايه؟ انا فعلا بعد الانترفيو انا حاسس ان انا اصلا مضغوط شويه. الله تيري ملك يوتيوب، وهيجي هنعمل معاه حلقه ان شاء الله في مصر قريب. سبايدر مان الدراب يا جدعان. دي يا باشا بتاعت الحلو، بس عشان الحلو ما يقعدش جنب الحادق. اوريكم بقى الحادق فين. احرجتني بجد، انت جيت عندي انا وقلت الحلو بس. ميرسي. تقول لي ليه الحلو مش مع الحادق؟ انا ما اعرفش. دي بقى دي زي حديد الاركيتكت، المهندس المعماريه المشهوره. دي الحاجات اللي بتتحط يا جماعه على جوجل عند السيرش بارز. كان معكم باسل الزارو وكريم رحان من جوجل هيد اوفيس ان دبي.